في حماك ربي غايتي رضاك والقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى. ثم كان علقة فخلق فسوى. ये काफ शुक्र भी होगा और यहाँ पे कलकला भी होगा थोड़ा सा. ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. صدق الله